السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا أختكم ابتسام السليماوي، وكيلة عقارات مجازة في فيرجينيا وماريلاند والعاصمة دي سي. واليوم راح نحاول بشكل مبسط نجاوب على السؤال الأهم اللي الكل يفكر به حاليا، وهو هل نشتري بيت الآن أم ننتظر؟ راح نحاول نبسط الفكرة قدر الإمكان، وإن شاء الله نقدر نساعدكم في اتخاذ القرار الصحيح. أول شيء خلينا نعرف شلون نقدر نشتري بيت. هي إما نشتري كاش يا إما نشتري قرض. الغالبية العظمى طبعا راح يشترون من خلال القرض. شنو هو القرض؟ شنو معناته إن أنت يكون عندك قرض؟ القرض هو امتلاك المنزل من قبل البنك وبيعه للمشتري بدون نقل الملكية للبنك، أو نقل الملكية من البائع للمشتري مباشرة. يعني أنت عندك صديقك اسمه بنك، هذا صديقك عنده فلوس كلش هواية، فأنت تجي تقول له يا سيد بنك، أني أريدك تشتري لي هذا البيت، وأنا راح أشتريه من عندك. اوكي، وتقدر تثق بي. ليش؟ لانه انا مثلا الكريدت مالتي عالي، معناته انه انا اوفي كل التزاماتي الماليه، انا شخص يعتمد عليه، انا راح ارجع لك فلوسك، وهذا معناته الكريدت العالي. الانكم، عندي انكم، عندي دخل كل زين، اني دخلي كلش عالي واقدر اقتطع نسبه من هذا الدخل وادفع لك شهريا بدون ما ياثر هذا على حياتي، وبدون ما اضايق نفسي، وبدون ما اتخلف عن الدفع. اني اريدك تشتري هذا البيت ب 300، تشتري لي اياه، وانا راح اشتريه من عندك ب 700، بس راح اوفيك هاي الفلوس خلال 30 سنه. فصار اتفاق بينك وبين البنك انه البنك يشتري لك هذا البيت، وانت راح تشتري هذا البيت من البنك. منو صاحب البيت؟ صاحب البيت هو البنك، لكن البنك ما راح ينقل ملكيه البيت باسمه، لا، ملكيه البيت راح تنقل ما بين البائع والمشتري مباشره، لكن اللي يمتلك البيت منو؟ البنك. فهذا صديقك متفق وياك انه اذا 3 اشهر انت ما دفعت له الدفعه الشهريه راح ياخذ البيت من عندك، لانه هو اصلا دافع فلوس البيت، هو دفع 300 حتى يشتري لك البيت. فاذا انت تخلفت عن الدفع راح يرجع ياخذ فلوسه من عندك من خلال انه ياخذ البيت كضمان. هذا هو القرض. فالبنك هو صاحب البيت، هو اللي يمتلك البيت. لذلك فأنت لما تدفع قرض أنت جاي توفي هذا البنك حتى تسترجع البيت وتشتريه من عنده. هذا هو القرض. طيب، هسه نشوف احنا لما شرحنا هذا المبدأ جدا بسيط، هل الأفضل إنه احنا ننتظر لو نشتري هسه؟ طيب، فرضا احنا عندنا بيت سعره 675 ألف الآن، وردنا نشتري هذا البيت. اجينا قلنا للبنك يا سيد بنك، تعال اشتري لي هذا البيت وانا راح اشتريه من عندك، بس احنا اتفاقنا انه اني راح ادفع لك، بدل ما ادفع لك 700 ادفع لك مثلا 400، فنقسمها على الدفعات الشهريه راح تصير 2% او 2.7. فسعر البيت عليك راح يصير اقل، يعني الدفعه الشهريه اللي انت تدفعها للبنك راح تصير اقل. رغم انه سعر البيت هو 675، احتمال دفعتك الشهري يصير 2204. هذا طبعا اذا دفعت 20% من سعر البيت، اذا كان الكريدت كله زين والانكم كله زين. هاي الارقام مو ثابته، هذه الارقام تتحدد حسب كل شخص، حسب الانكم والكريدت والديون وكل شيء. لكن هذا مجرد مثل. في حالة انه صعدت نسبة الفائدة مثلا، او انت انتظرت انه البنك بدل ما يبيع لك البيت ابو 300 يبيع لك اياه 500، البيت راح يبيع لك ابو 300 يبيع لك اياه ب 700 خلال 30 سنة. فيقول لك يابا اني ما عندي فلوس هواي وما اقدر اغامر، صحيح راح اشتري لك بيت، اني راح اشتري لك بيت ابو 300، بس اريدك تشتري من عندي ب 700. أنا ما أقدر تشتري من عندي بس ب 405، راح تشتري ب 700. فأنا راح آخذ على الدفعة الشهرية اللي إحنا راح نقسمها، راح آخذ هذا المبلغ اللي هو 4%، راح أزيد دفعتك الشهرية حتى يزيد ربحي أني. فأنت راح تشتري هذا البيت أول 300 اللي اشتراه البنك ب 300 راح تشتري من عنده ب 700، فتزيد عليك الدفعة الشهرية مالتك تزيد. فرضا هسه شنو رباط الحكي من هذا كله؟ شنو الخلاصة من هذا الكلام كله؟ انه اذا احنا مثلا انتظرنا انه اسعار البيوت تنزل، هذا البيت سعره 675 نزل صار ب 600، لكن سعر الفائده هو 4%. هي شلون راح تنزل اسعار البيوت؟ اسعار البيوت تنزل بحاله واحده، انه يصعد الانترست، تصعد ارباح البنك.
فلما تصعد بأرباح البنك راح تصعد الدفعة الشهرية، فمو كل الناس راح تكون eligible للقروض، مو كل الناس راح تقدر تاخذ قرض، وقسم من عندها حتى لا هي eligible مبالغ معينة، إذا صعد الانترست ريت راح يصير eligible مبلغ أقل. يعني مثلا أنت هسه عندك قرض أنت eligible 300 والانترست ريت محسوب على 2.75، لما يصعد الانترست ريت يصير 4% انت ما راح تكون eligible 300، احتمال تكون eligible 100 150. هذا تاثير صعود الانترست ريت او ربح البنك على البيت نفسه. فالبيت خلينا نقول نزلت اسعار البيوت، صعد الانترست ونزلت اسعار البيوت. اسعار البيوت ايش قد راح تنزل؟ خلينا نقول هذا ب 675 نزل صار ب 600. اللي يصير شنو؟ راح تبقى دفعتك الشهريه عاليه اعلى مما لو 2.7 الانترست مالته. يعني فرضا انت ردت تشتري، صعد الانترست ريت صار 4% وانت ردت تشتري نفس البيت ب 675، فاذا اشتريتها ب 4% راح تكون الدفعه الشهريه مالتك 2578، نفس البيت بنفس السعر. هذا هو تاثير الانترست ريت، مئات الدولارات شهريا، هذا هو الفرق. مثلا لو نزل هذا سعر البيت نزل صار 600، الدفعة الشهرية مالتك راح تبقى أيضا أعلى مما لو هي 2200، راح يجوز تصير 2400، يجوز تصير 2500 2300. لكن حتى إذا اشتريت أنت البيت بسعر عالي والإنترست ريت قليل دفعتك الشهرية تبقى قليلة. لكن إذا صعد الإنترست ريت ونزلت أسعار البيوت دفعتك الشهرية راح تصير عالية أعلى مما لو البيت سعره عالي. يعني إذا نزلت أسعار البيوت بسبب صعود الإنترست ريت دفعتك الشهرية راح تصير عالية أعلى مما لو الإنترست ريت قليل وسعر البيت عالي. فهي المعضلة هي مو بسعر البيت ولا بنزول صعود أسعار البيوت، المعضلة كل المعضلة بالإنترست ريت أو ربح البنك على هذا البيت. يعني إذا ربح البنك على هذا البيت قليل دفعتك الشهرية راح تصير قليلة. إذا ربح البنك على هذا البيت كثير والانترست ريت مالته كثير يعني دفعتك الشهرية راح تصير كلش عالية. فيمكن الجواب على السؤال انه نشتري الان لو نشتري بعدين، انت تشتري لما تكون الانترست ريت قليلة لانه دفعتك الشهرية راح تكون قليلة حتى اقل مما لو نزلت اسعار البيوت. يعني لو صعد الانترست ريت هاي المسألة هواي ناس ما راح تكون eligible للقرض. هسه انت eligible للقرض يجوز اول ما تصعد الانترست ريت هواي ناس ما راح تكون eligible للانترست، لذلك راح تتوفر البيوت هوايه وراح تنزل يجوز اسعار البيوت. حاليا اللي عندنا هو رقم تاريخي 2.75 على القروض، هذا رقم تاريخي وفرصة ما تتكرر، البنوك ما تنزل لهاي الحالة. اللي صار شنو؟ انه صار في جائحة الكورونا، لما جت الكورونا المؤسسة المالية في امريكا تصورت ان الناس راح تنشغل بهذه الجائحة وما راح يكون عندها وقت او حتى ما تفكر انه تبيع او تشتري، فحاولوا انه ينزلون ارباحهم قدر المستطاع حتى بس يبقون يداورون المؤسسة المالية وتبقى تشتغل. اللي ما عرفوا انه الناس راح تستغل هذه الفرصة وكلهم راح يحاولون ان يشترون بيوت ويقللون دفعاتهم الشهرية حتى لو سعر البيت كان عالي. واللي صار انه الناس كلها بدأت تشتري، فالباير صار هواية، البيوت صارت كلش قليلة وصعدت اسعارها. لكن طبعا ما ممكن يعني احنا نتمنى انه تنزل بعد الانترست ريت، لكن هذا الشيء شوية مستبعد. اللي متوقع انه الامور تستقر والبنك يأمن ويبدي يصعد اسعار الريت مرة ثانية. يعني انت مثلا اذا حاليا مفكر انه انت تشتري بيت وتشوف نفسك انت eligible، يعني يطلع لك قرض تقدر تشتري بيت بالمنطقة أو بالسعر أو بالمكان اللي أنت تريده، فاشتري بيت قبل يصعد الانترست ريت وتصير أنت مو eligible بعد لهذا القرض وما تقدر تشتري بهذا السعر أصلا. فالجواب على هذا السؤال نشتري بعدين لو نشتري الآن هو أفضل وقت، لأنه أرباح البنوك من شراء البيوت هو أقل نسبة، وهذا راح يخدمك على المدى البعيد جدا اللي هو 30 سنة. طبعا هو ما حد يقعد بالبيت 30 سنة، لكن دفعتك الشهرية راح تكون أقل وهذا يساعدك أنه أنت تدفع الدفعة بشكل أسهل لك ولعائلتك. إن شاء الله هذا الشرح البسيط جدا جدا راح يجاوب على أسئلتكم إنه هل أشتري الآن أو أشتري بعدين. الجواب بكل بساطة من وجهة نظر عقارية اشتري الآن، اشتري الآن، اشتري الآن،
ويا رب إن شاء الله توفيق للجميع. احنا نتمنى إن شاء الله يا رب يوفقكم كلكم، وكلكم تقدرون تشترون بيوت حلوة. لكن إذا تغيرت الظروف وتغيرت الأمور فهذا الشيء بيد الله سبحانه وتعالى، وإحنا نتمنى أنه دائما تتغير الظروف والأمور للأحسن للجميع إن شاء الله. أني أختكم ابتسام السليماوي، وكيلة عقارات في فيرجينيا وماريلاند والعاصمة DC. وإذا عندكم أي سؤال أو استفسار أكيد خابروني وإن شاء الله أقدر أساعدكم. شكرا جزيلا، السلام عليكم.